إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ما تنطي شنو اللي يريد تنطي بالعربان اتحرك لي من ابو ياسر احنا قلنا نجده والله فدوا روح هلك اتحرك لي بعد لا ضايق الموقف فدوا روح هلك 77 صفوة سعيد بن عبد الله صار عمران الحسين واستشهد من كثرة السهام حدي عطيك بارك يا ابوي وقف